السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. عوده جديدة ان شاء الله. غبرت عليكم واحد الغبرة، ولكن الظروف اللي غبراتني، ولكن انا رجعت معكم بالجديد ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة. كما كتعرفوا البرد دابا اليديات راه كيتشحلفوا، تيولوا يتقشروا، كيولوا يعني معاناة ديال اليدين. وانا غنشارك معكم واحد الوصفة ان شاء الله. الوصفة فيها معلقه ديال السنيده، يعني معلقه ديال زيت العود، وغنعصر الحامض ان شاء الله. ونبداو على بركة الله. بسم الله. غنحيدو غنديرو السنيده صافي، وغنعصروا الحامض على السنيده وزيت العود، غنخلطو ونخليو السنيده تذوب شوية. ها هي الاخوات اللي غدير هاد الكوماج. السنيده كتعرفوها راه كتحبب، عندكم جرح يديكم، بداو تماسيو بشوية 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 وتبعوها. هذه واخا ديروها يوميا راه ماشي مشكل. وهذه هي الوصفة اللي شاركت معكم انا اليوم، هي هذه. ها هي السنيده راه ما كتذوبش دغيا، ولكن انسان بشوي بشوي حتى يديرها في يدو ان شاء الله، وبالصحه والراحة. وانا معكم ان شاء الله عام الجديد ان شاء الله، وبسلام عليكم والى اللقاء.